تصير مشكلة كبيرة إذا حدا شافني هون. لازم دور على لارا بهدوء. بس وينها هلأ؟ نامي نامي. يلا تأخر الوقت. بس أنا مالي نعسانة هلأ. مانك نعسانة؟ طيب عدي النجوم بتلاقي حالك نعستي بسرعة. عن جد؟ ايه ايه عن جد. 1 2 3. اصبري اصبري. اصبري اصبري، هذا حكي فاضي عمي. حكي فاضي. يلا نامي يلا. لارا ما أنا هون، وين بدها تكون راحت؟ يمكن هي العمة عملت لها شي. شام انت بتعرف كتير منيح انه ما عندك حل تاني غير انك تتزوج. هلا زبط لي وشك شوي وارجع اضحك. جهز لي حالك، يلا فوت معي. شام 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 شام، استنى. شام بدي منك تسامحني عبدو، بس صدقني انا ما فيني اعيش بلا اولادي ابدا. لك ارجع. انا جاي هلا لعندكم يا بناتي، بنتي لارا وبنتي رشا، انا جاي لعندكم.